يا شاف ديرنا شيبس ريف تاع سباغيتي، على بالي ما تقدرش. OK اوي تباو بالله خاوتي، كيف هادي ما نقدرش، ما زلت يقول لي واحد ما تقدر، ما زلت ما تحشموش. المهم خاوتي، malgré اللي فتح بالكم بلي تاع جديد، mais انا جبتكم وجبت لكم الوصفة تاعو. المهم جبت حبه تاع بطاطا ودرت لهم الحركة السحريه. خويا اذا ما عندكش حركة سحريه غير راح تفوت. المهم حكمتهم، افصلتهم وقطعتهم مربعات صغار، قطعهم عشوائية وخلاص. المهم فرغوهم في كاسرونه، زيدونهم الماء وطلقوهم يغليو. كي يغليو يولوا هكا، نجو لبزوهم ولا طبزوهم ولا لبز وخلاص، طبز طبز لبز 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 لبز، ونزيدو ليهم التوابل. انا درت الملح، فلفل الكحل وشوية بابريكا. خويا ريفكا، انا ما بيني وبينك والو، ما بيني وبينك والو. المهم خاوتي، زدت جبت لكم التوابل اللي استعملناهم ريفكا. استعملت تاع sauce bolognaise، تلقاهم يتباعوا في اي محلات. انا درت منه شوية كيما راكم تشوفوا، وزدت عليهم زوج مغارف كبار تاع المايزينا، والمايزينا هي اللي راح تعطيكم هذاك الستر تاع التقرميش. كوروا ومدوا اللاور شعارنا مدى الحياة. المهم خاوتي، كوروا ومدوا اللاور. déjà ديروا الطريقة اللي عجبتكم، تحبوا تكوروا ولا تلبزوا ولا، المهم خلاص ديرهم كوريات وخلاص. ومن بعد نجيبوا الزيت تكون سخونة وطلقوهم يبقبقوا لداخل. خاوتي تبري صانكم، طلعوهم النار تكون سخونة واحد 5 دقائق حتى 10 دقائق. المهم حتى تشوفوهم حكموا روحهم وحدهم. خاوتي normalement انا هنا نتحداكم، خاوتي ديروا لنا abonner وبارطاجوا الفيديو. المهم خاوتي، بالكو برك طاقوا لي ريفكا، ما طاقوليش ريفكا. المهم لازم ريفكا ما يشوفش الفيديو. المهم خاوتي، اسمحوا لي صوت التقرميش، ما تنسوا ديروا لنا abonner، بارطاجوا الفيديو parce que كرهبه حياتكم.